سيادنا السلام عليكم. معكم دائما الشيف نجيب أمدي. اليوم جبت لكم بعض الفوائد اللي تلقاوها في القرنفل والحامض. هاد جوج المواد ديما موجودين عندنا في الدار وعندهم فوائد عجيبة جدا. تبعوا معنا هذا الفيديو هذا وما غادي تندموش، غادي تشوفوا شي فوائد اللي غيفيدكم ان شاء الله في الحياة ديالكم. وما تنساوش تشتركوا معنا في القناة ديالي. شكرا. سيدنا السلام عليكم. اليوم غادي نهضر لكم بعض الفوائد ديال الحامض مع القرنفل. هاد المادة هادي ها هي تتباع مثلا تتباع في جميع لي سوبر مارشي، تلقاوها قرنفل موجودة في السوق، موجودة عند العطارة، موجودة في بزاف تاع الحوانت. بعض الفوائد اللي تقدروا تستعملوها في البيت، مثلا اول حاجه تقدر تهنينا من دوك الحشرات اللي تيجيو في الصيف، مثلا الناموس، مثلا النمل تيكون في الدار وداكشي. طريقه سهله باش غادي نتهناو منهم في ظرف يومين تقريبا. غنشدو حامضه نقطعوها على نص وغادي نبداو نغرسو فيها هاد القرنفل بحال الطريقه هادي. المهم غادي نعمروها بزاف القرنفل. ملي تنعمروها حيد هادو باش قبل ما بحال الطريقه هادي. ملي تنعمروها تنحطوها فواحد الاناء بحال هكا وتنحطوها في شي قنت فين القناة تاع الدار. تنوجدو شي 4 ولا 5، كل قنت تنحطو فيه وحده، وانتم تشوفوا ان شاء الله في ظرف يومين نقدروا نتهناو من الحشرات اللي تيزورونا في فصل الصيف. هذه فائده وحده. الفائده الثانيه هي نفس هاد بحال الطريقه هذه كما صايبنا الاولى، غنصايبو الثانيه، صايبو حتى هي الثانيه. هذه غادي نديروها في الثلاجات باش تهنينا من دوك الروائح الكريهه، تمص لك كاع دوك الروائح اللي تخليو دوك الخضار وداك الشيء، تتبقى واحد الريحه زوينه في الثلاجه ديالنا. هذه بتجربه انا كنت خدام في الريستورون، وهذه الطريقه اللي تنديروها. اما هكا اما تنعصروا واحد شويه وتنديروه في مع القرنفل وتنديروه في الثلاجه، وتلاحظوا بلا ان تخلي لنا واحد الريحه رائعه. هذه هي الفائده الثانيه. واحد الفائده الثالثه هي اللي غادي نهضر لكم، هي اللي مهمه هي كيفاش نعقموا البيت. تعقيم البيت، تنوجدوا واحد الخليط نشدو واحد القرعه بحال هذه وتنعمروها بالماء. تنعمروها بالماء هكذا
تنشدو واحد القرنفل كذلك شي حبات، تقريبا شي 20 حبه بحال هكا، تنديروها بحال هكا. تشدو نص حامضه، تنعصرو داك، نعصرو هاد نص حامضه بحال الطريقه هادي. تنشدو هاد الطرف تنقطعوه بهاد الطريقه، وتنديروه في هاد بحال هكا. هذه القرفه، انا نزيد واحد شويه القرفه باش تعطينا واحد النسمه زويونه. هذا الخليط تنزدو عليه وتنخليوه في الثلاجه تقريبا 24 ساعه. المهم قضيه تعقيم البيت، كيفاش نعقموا البيت بهذا الخليط هذا اللي زاد عليه تقريبا 24 ساعه. انا عندي هذه الاله هذه، الاله هذه ها هي كتشوفوا فيها. المهم راه واخا تشوف فيها هكا راه ما غاليش بزاف، يلاه تدير تقريبا شي 400 درهم، 400 حتى 500 درهم، وبعض المرات تقدروا تلقاوها اوكازيون بثمن مناسب تقريبا 200 150 درهم 200 درهم. راه تيجيبوها الناس من من الخارج، الناس تاع برا يدخلوها بعض المرات الجاليه المغربيه. هذا تيسميوه نوطويور ا فابور، طريقه باش غادي نعقموا البيت. هذه تصلح فيها هاد لي زاكسسوار بزاف هما، اما تقدر تغسل بها الدجاج، تقدر تغسل بها الحمام، تغسل بها الدار. غير انا جاتني واحد الفكره تنعقموا بها البيت هاد الظروف هادي تندوزو دابا بهاد الطريقه هادي. الفائده الثالثه قلنا هي تعقيم البيت. تعقيم البيت، انا عندي هاد لاباراي ما غالياش بزاف، يلا تدير تقريبا شي 300 درهم، وتقدر تلقاوها اوكازيون شي 150 درهم مثلا. هاد لاباراي هادي هي نطويور ا فابور، وانا جاتني هاد الفكره باش نقدروا نعقموا بها البيت. غنوريكم الطريقه ديال استعمال هاد الاله هادي وكيفاش تعقم نقدروا نعقموا بها البيت. عندنا هاد الاناء هذا ولا واحد الكاس ولا قرعه الماء ولا اللي اي حاجه، انا ندير ديريكت هاد القرعه بهاد القرعه، غنعمروها بهاد الماء هذا اللي كنا وجدناه وخليناه تقريبا درنا فيه هاد داك الخليط اللي وجدنا. دابا غادي
غنبغيو نديروها في الضو، غنديروها في الضو. درنا في الضو، شعلتنا هاد البوله هادي، غادي نبقاو نتسناوها تسخن واحد شويه. هادي خصها تقريبا شي 3 دقائق تقريبا. ما بين ما سخنات هادي، قلنا اللي ما عندوش هاد الآلة هادي يقدر هاد الخليط يعمر هاد القرعه بحال هادي، قرعه بحال هادي، ويبدا يرش. فين غادي كاع القنات غادي تيرشهم، غادي يرشهم كاع القنات، ورش هادي وهادي. وتا هي طريقه تاع التعقيم كذلك، ولكن احسن حاجه هي هادي، راها صغيره. وقلنا كما قلت لكم راه ما غالياش بزاف، تنفع تغسلوا بها الدار. وغالبا مع هاد البخار تطلق، حنا غنشوفوه يتعقم لك كاع البيت، كاع الغرف وكاع البيوت، الحمام، طواليت، واي حاجه بغيتي تعقميها تعقميها. كهداك داك الشيء التقدير اللي تتقدم الناس، هذاك هذا ما سخناش. ملي غتسخن غادي تشوفوا واحد، سنة تسخن. بحال هكا مدة كاملة القناة هادي يمشيو زمزم، الحمام، طوابل، اي حاجة نقدروا نعقموها. صافي هو كذلك كيف هذا، اي حاجة عندنا كنعقموها. كذلك الهواتف بحال ها هو تعقم. مع داك الحامض والقرنفل كيخلي واحد النكهة زوينة في البيت. ايوا هادي تتمنى ان هاد الفوائد تاع القرنفل الحامض اللي قلت لكم هاد النهار تكون فاتكم. وكاينه واحد الحاجه مهمه حتى هي بزاف تنديروها اكثريه الناس اللي تيصلحوا. تنشدوا المصلوح كذلك، ها هو المصلوح، تنعمروه حتى هو بهذاك داك الخليط. هنا تنديروا فيه هنا الخليط، وتنبداو نصلحوا الحوايج ديالنا. منها تيخليو فيها واحد الريحه زوينه، تيخليو فيها كذلك تيسعقمو تا هما الحوايج ديالنا. هادشي اللي كاين. تبارك الله عليكم. قناه نادي، ونتمناو هاد الفوائد اللي قلت لكم على الحامض والقرنفل يفيدكم في الحياه ديالكم. تبارك الله عليكم، وما تنساوش تابوناو معنا باش ما يجيكم جديد ان شاء الله. تبارك الله عليكم.